وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وسلم اللهم صل على سيدنا কর্মী কাম চালু নিষেধ, হ্যাঁ কর্মী কাম চালু নিষেধ। না না ওইসে ওইসে محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله عليه وسلم اللهم